بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. هو المعز هو المذل هو السميع هو البصير. أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير. يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله. يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم. وقد رجوت أن لا تخيب بين ذيل وذيل منيتي، فحقق رجائي واسمع دعائي. يا خير من دعاه داع وأفضل من رجاه راج. عظم يا سيدي أملي وساء عملي، فأعطني من عفوك بمقدار أملي، ولا تؤاخذني بأسوأ عملي، فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين، وحلمك يكر عن مكافأة المقصرين. وأنا يا سيدي عائذ بفضلك، هارب منك إليك متنجز ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظنا. وما أنا يا ربي وما خطري، هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك. أي رب جللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك. فلبثت اليوم على ذنبي غيرك ما فعلت، ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبت، لا لأنك أهون الناظرين إلي وأخف المطلعين علي. يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اجزهما بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا. الله لا
إلا هو الحي القيوم هو المعز هو المذل هو السميع هو البصير أنت المعز أنت المذل أنت السميع أنت البصير يا مالك الملك يا مالك الملك يا رزاق يا الله يا وهاب يا الله يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم وقد رجوت أن لا تخيب بين ذيل وذيل منيتي فحقق رجائي واسمع دعائي يا خير من دعاه داع وأفضل من رجاه راج عظم يا سيدي أملي وساء عملي فأعطني من عفوك بمقدار أملي ولا تؤاخذني بأسوأ عملي فإن كرمك يجل عن مجازات المذنبين وحلمك يكر عن مكافأة المقصرين وأنا يا سيدي عائذ بفضلك هارب منك إليك متنجز ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك ظنا وما أنا يا ربي وما خطري هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك أي رب جللني بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك فلبثت اليوم على ذنبي غيرك ما فعلت ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبت لا لأنك أهون الناظرين إلي وأخف المطلعين علي يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا رحمن يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اللهم اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا اجزهما بالإحسان إحسانا وبالسيئات غفرانا